Hi guys، كيفكم؟ لا انا بحكي كيفكم. طيب، hi guys، كيفكم؟ اليوم رح نصور فيديو هديتنا. او اشتي بلش احكي عتيا. اليوم انا هديتي رح توصل، واليوم بكره بانا. هي عندها 6 هدايا وانا عندي 9 هدايا. انا عمري 6 وهي عمرها 9. okay guys، let's go. هي طبعا اول رح تبلش، انا بس اتفرج عليها وين بتلاقي الهدايا. انه هاي بكره، بانا بكره. انا بكره بيجوا هدايتي. بعدين بكره صوركم. ويلا معانا، تعال. يلا let's go. كيفكم guys؟ اليوم انا حطيت لتيا 6 هدايا قد عمرها، فهي حتدور على الهدايا. معاكي 10، معاكي 10 minute بهاي الساعة رملية. okay، هذا ال timer، بس يخلص ال timer لازم تكوني لقيتي كل الهدايا تبعونك. okay؟ okay. جاهزة؟ يلا تعال. 1 2 3، بلش ال timer. يلا يلا بسرعة بسرعة، دوري دوري، بسرعة بسرعة، أسرع أسرع، معاكي وقت. لقيت أول هدية. يلا let's go. يلا الهدية الثانية، بسرعة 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 الوقت. شو هذا؟ ثاني هدية. هاي ثاني هدية. okay يلا دوري دوري. هاي فوق. وين؟ فوق الزرع. فوق. يلا خذي. هاي لقيتي 3 هدايا، باقي لك 3 هدايا، بسرعة بسرعة. 3 كمان. شوف ال timer عم يمشي، يلا يلا يلا. ياي كيف؟ برافو، هاي الرابعة، ضايل لك 2. ما في. بسرعة بسرعة. وين؟ يلا دوري دوري، حيخلص الوقت. يلا لا لا لا، مش هون. no no no. هي بسرعة، ما تاخذي الهدايا بسرعة. في عندك؟ لا ما في شيء. ما في؟ دوري فيه. لقيتي؟ وين في كمان؟ ضل وحدة. 1 2 3 4 5، ضل وحدة، هي أكبر وحدة أتوقع. قرب يخلص الوقت يا. يلا. يلا. انت دورتي هون ما في. في كمان بس جوا الصالون؟ بس جوا الصالون. وين حطيها؟ يعني وين معقول ينحط يا ماما؟ تيا أذيتيني على فكرة انت. يلا تيا. وين يا ماما وين؟ يعني وين معقول تكون؟ إذا ما لقيت الهدية السادسة ما بتاخذي 5 هدايا. لازم تلاقيها. الوقت يا تيا. هي في اشي فوقيك دوري. طب شوفي، أنا بساعدك بشغلة. إذا كنتي قربتي على المكان بقول لك حامي، إذا بعدتي عن المكان بقول لك بارد. okay؟ okay. يلا. بارد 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 بارد، حامي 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 حامي، بارد بارد. حامي حامي حامي. اجى قطو يشارك معنا ويساعدكم. يلا ساعد تيا اذا بتقدر. طلال في هدية مش قادرة تلاقيها تيا، دورت كل الصالون، كل هون وهون وهناك وهناك ورا ال TV، كل مكان دورت. عن جد؟ خلص ال timer؟ خلص؟ خلص ال timer، stop. جد؟ قاعد أول شيء شكله حلو. على ميمي. على كيفي. على غرفتي. شو؟ حلو عطر Hello هلا بدي افتحها. يلا يلا طالما كيف بعدين هاي. شنو؟ يلا. Oh my God. شو؟ كاسة إلسا. mug؟ Guys، حتى عن ميلادي. افتحي هاي الكبيرة هلا. كيف؟ من هون من هون. هيا من هون. هاي آخر. لا بعدين هذا هو الآخر. نشوفه. مش عارفة افتحها. يا شوي. أنا عرفت شكلها. ألوان. ألوان كل من هدول. فيهم هدول ال drawings، فيهم تصميم. عجبوكي فيها؟ بس هلا هاي هاي هاي. شو معقول؟ شو ممكن تكون؟ Oh God. الله كلها حلوة. ياي. وش؟ وش شكلها كثير حلو. كثير حلو شكلها مشاط. Oh my God. عجبك؟ افتح هاي. لحظة خلي طلال يفتح وحدة، okay؟ خلي طلال. يلا حبيبي. شوف شفتيها؟ شو هذا؟ شوف. فرجي ليجو. طل هاي عادي. يلا افتحها. أنا أنا أنا. يلا أنا كلهم. يلا عادي. آخر هدية فيها. لا مش آخر هدية. آخر هدية لأنه 6 هدايا عندك. 1 2 3 4 5. في كمان واحدة. 6. ليجو. يلا 7 هاي. يلا آخر هدية. 1 2 3 4 5 6. يلا. ما بعرف. هاي الثالثة. لا لا هاي من هون. خلاص rainbow. ايش؟ آخر شيء من هاي. ما بعرف صراحة شو هاي guys، بس أتوقع في أكثر وحدة هتعجبها ال mug. ال mug. شاي. والشاي طويل. لا قديش إذا فرجي ال guys. بقول لك red light لما توقفي خلاص. فرجينا اياها، خليها تضوي. تعالي يلا افتحي. نفتحها؟ لا اكبسيها من برا، من برا. برا نقدر؟ هي. اشوف، فرجينا. اشوف، لفي. تختاري الوان. عجبتك طلال الفرشاي؟ عن جد؟ مش لو كانت اللي هلا صارت تتصل. ها خلاص. حلوة. أنو أكثر هدية عجبتك إياها؟ أكيد ال mug. فرجينا إياها. وبعدين؟ ألسا و already أنا عجبتني. Okay، بعدين؟ والليجو هاي. أنا أكثر عجبني هاي، كثير حلوة بحسك. الليجو. إذا عجبتكم الهدايا تبعوني اعملوا لهم like و share و subscribe وال comment والأشياء. يلا bye.